مرحبا بكم في برنامج السلقلقي تحت المجهر. جميعنا يعلم أن النطح من عادة الثيران أو الخراف، لكن خرج علينا السلقلقي الخبيث فتى بريطانيا المدلل زاعما أن آل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم كانوا ينطحون. ولكن ينطحون من؟ يزعم هذا السلقلقي أن نساء آل البيت كانوا ينطحون أنفسهم كما سترى الآن. مثلا أن السيدة زينب صلوات الله عليها نطحت رأسها بمقدم المحمل. أن السيدة زينب صلوات الله عليها نطحت رأسها بمقدم المحمل. سؤال لك أيها الشيعي العاقل، هل يرضى هذا السلقلقي أن يجلس أحد في حسينية ويقول عن أمه أنها كانت تنطح؟ والله لا يرضى ذلك على أمه، فكيف يرضى ذلك على آل البيت؟ نعم يرضى لأنه ناصبي.